حاجه ساقعه عشان تشربها، وانا عارفه انت بتحبها. استنى يا حبيبي، استنى يا بابا، حاجه ساعه دي ممنوعه عنك. نسيت كلام المدرب ولا ايه؟ ممنوع ايه؟ لا يا حبيبي مش هينفع. ايه يا فاتن؟ كوبايه يعني مش هتأثر بحاجه. لا مش هشربها. هو عشان طبعا هي ساعه جدا. انا عارف يا فاطمه ان انت بتحبي الحاجه ساعه، اشربي حاجه. لا يا حبيبي انا بطني وجعاني مش قادره. طب خلاص خدي يا فاتن اشربي الحاجه الساعه. لا ده انا الدكتور قال لي بعيد عن حاجه ساقعه عشان تعبت لي عظمي خالص. الدكتور ولا مش عايزين تشربوا عشان الحاجه اللي انتوا حاطينها جوه الحاجه الساعه. ايه ده؟ في ايه؟ انت اتجننت ولا ايه؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ جننت؟ عماله تقولي لي عايزه اتصرف. طب ما اتصرفتيش ليه؟ احنا لازم نخلص من الست دي. هي فعلا لازم تمشي، ملهاش قعد تاني في البيت. الولايه دي كل ما نعمل حاجه بتبوظها لنا، والواد ده لازم نخلص منه في اقرب وقت. بقول لك ايه، سيبي الموضوع ده عليا، بس عارفه لسه مواعيد جوزك اللي محدش فاهم له حاجه. بقول لك يا استاذ حسين، ايه يا داد؟ انا شفت المدام بتاعتك واختك بيحطوا حاجه في اكل الولد. ولد شاب يعني؟ عايزين يخلصوا منه. ماشي يا داد.